ان شاء الله. بسم الله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم خوتي وخواتاتي. اليوم ان شاء الله هبطنا للجرده، انا وصاحبتي، الجرده ديال صاحبتي الله يرحم لها الوالدين ويخليها صحيحتها، تبارك الله وما شاء الله. شوف الكرموس وراه كليت بعدا حتى شبعت، عاد درت الفيديو، عاد تفكرت قلت لها راني ندير الفيديو على هاد الكرموس، واخا حتى راني شبعت، تبارك الله وما شاء الله. هي غتقبط لي دابا التليفون وغادي نوريكم انا واحد الكرموسه. قبطي مدام شريف التليفون بحال هكذا، صوري لي هاد الكرموسه اللي غنحلها. شوف بس فيه غنحط هادو هنا، يا بسم الله. دابا غنحل هادي مع المشاهدين. بسم الله، تبارك الله ما شاء الله. تشهيهم. شوفي فيهم هكذا. حنا في المغرب كنديروا الكرموس كيتعسل بعدا عاد كنبداو ناكلو. بسم الله. صحة والله. الله يعطيك الصحة. بقيت حيدوا القشرة كلها لداخل. زوين تيعجبني. كلها لداخل مع الناموس. صافي؟ صافي. يلا صوري البريعات. شفتوا هذيك الكرموسه؟ سمحوا لي اللي شهيتو في الكرموس يسمح لي. غنوريكم هنايا القرعة الحمراء، تبارك الله وما شاء الله، راها وجدات، عطاتني واحد البركة تبارك الله، راها في الدار بحال هكذا نيت خضراء، لان الوقت تاخر على باش تجلس هنا. هانتوما تبارك الله ما شاء الله، ها هي تبارك الله ما شاء الله. غنوريها لكم من هنا، تبارك الله ما شاء الله. ها هي كتوجد، ماشي كتوجد، راها وجدات، واخا وجدات متاخرة ماشي مشكل، الحمد لله والشكر لله. ها هي الكرمة اللي حيدنا منها الكرموس، تبارك الله ما شاء الله. كيفاش تيبان، مازال راه باقي كان مع هاد الايام جات الشتا شوية، ما بانت لي واحد القريعه هنايا، ها هي والله الا راني شفتها عندي العينين. ها هي هاد القريعه هادي، هاد القرعة ديال كسكسو زوينة، كون وجدات شوية بكري، يعني في نقولوا في شهر 10 بحال هكذا، كون وجدات في شهر 10 مزيان. ها هي عاوتاني، ها نتوما تبارك الله ما شاء الله. ودينا الحمد لله، ردينا حقنا منها ودينا منها الخير، هادشي اللي بقى. ها هي وحده تبارك الله ما شاء الله، ها هي شفتوها، حيد على هادو تبارك الله ما شاء الله. ها هي، انا تنحيد الربيع هو تيرجع، تبارك الله ما شاء الله. هادي ملي غادي تولي حمراء كتجي في المذاق ديال الكسكسو واعرة. الكسكسو ولا اللي بغى اللي كيدير بها الصوبه ما شاء الله. ها هي واحدة اخرى، ها هي حدا هادي حتى هي غادية كتصفر، شفتوا ها هي اللون ديالها ملي كتصفر كتولي المذاق ديالها حلو وزوين. هنايا هي البطاطا، راه حيد ال basket ديالي هنايا، راه دايرين البطاطا دخلت مع القرعة. ها انتم تبارك الله، ها هي وحده اخرى عاوتاني، ها هي شفتوها، ها هي القرعة هنايا كبرات تبارك الله ما شاء الله. ها هي هذيك القرعة الخضراء كما تنقول ال courgette، ولكن كبرات بقات تصلح الماكلة هذه. كنقلب الا تبان شي قرعه اخرى، ولكن كاين الخير تبارك الله. هنايا البطاطا راه كما كتشوفوا، هنايا البطاطا كاينه، البطاطا هنايا ها هي مخشيه مع القرعة. حييت ظهري ضرني، ماشي مشكل. نوريكم الجريدات وهذا المنظر هذا، يا الله. شوفوا السلاوي، هاي غنوريكم واحد السلاويه مسكينه بقى صغيرة، هاي يلاه كتكبر. خديت قطعنا شي بركة، دابا غنمشي نوريها لكم. تبارك الله ما شاء الله، هذا المنظر شحال زوين، تتعجبني انا. سمعوا الفريخات، سمعوا. الله على الصوت ديال الفراخ وديال الطبيعة، ما شاء الله. ها هي تبارك الله القرعة الحمراء فين معلقه. اما هادوك عندك مدام شيري شتي. انا غادي نجي نصورها. ها هي وحده اخرى عاوتاني من هادوك، من القرعة ديال، ها هي تحت الشجرة. مدام شريف هاد الشجرة هادي واش ديال الكركاع ياك؟ هادي ها هي القرعة الحمراء ديال الكسكسو فين معلقه. كاينه وحده اخرى عاوتاني راه هي معلقه ليه، جوج معلقين دابا نوريهم لكم. هنايا السلاويه، هنايا القرعة السلاويه كيف ما كتشوفوا. ها هي السلاويه تبارك الله، السلاوي ما شاء الله. والله هنايا لا غالي، 5 اورو في الكيلو، 5 اورو داير الكيلو. ها هو شو دوك الحبات الصغار تبارك الله ما شاء الله. خدينا منهم اللي قسم الله. انا غادي غنصورهم لكم. باش نصور لكم هنايا واحد السلاوي مع جات الشتا ودارتو. ها هي سلاويه هادي، ها هي السلاوي اللي مرضات، راه هي مع الشتا ولا كيمرض يعني ما بقاش. ها هي وحده اخرى عاوتاني مرضات، شتي؟ ها هي ندورها هكذا، ها هي غتشوفوا الشي كيفاش هادي مسكينه مريضه بالشتا. ها هي القرعة الحمراء عاوتاني فين هي، فين مدليه شاده فيها واحد البابوشه. حيد باباها لان داك البابوش كيخسر اي حاجة ديال الخضرة. ها هو السلاوي هنايا صغير كيف ما كتشوفوا. ها هو السلاوي كيجي في المرقه زوين باللحم ولا بلا لحم، كيجي زوين كيجي واعر. ها هي تبارك الله القرعة عاوتاني هنايا في المخزيه كبيرة قد شنو هي ديال الكسكس. هما جوج تبارك الله. ايوا شفتي حنا قلنا وحده، هاني جاية. ها هو السلاوي اللي حيدت لي صاحبتي، حيدت لي الفجل. السلاوي تبارك الله ما شاء الله باقي صغير ما شاء الله. ها هو هنايا حيدت لي الفجل والنعناع. دابا نوريكم النعناع. حنا حيدنا النعناع، ندي معايا النعناع ما بقاش عندي النعناع. وها هما القرعة الحمراء شفتوها، ها هي تبارك الله ما شاء الله فين معلقه. ها هي دوز من انا اختي. لا بلاش بلاش، ما فياش اللي يتقل. يا بسم الله. كنجي انا وصاحبتي كنريتلو. اسمعتك لا. ها هي القرعة، هي صفارت، ها هي ديال الكساكيس. كنجي انا وياه الجرده كنريتلو ليه الجرده. ما كنخليوهاش في بلاصتها مسكينه الجرده كاملة كنريتلوها وعاد كنخرجوا انا وصاحبتي. ها هي تبارك الله ما شاء الله القرعة الحمراء. تبارك الله ما شاء الله. خليها خصها تحيد بصراحة هذه، لان الا بقات في الدار راه كتصفر، كتجي للدار كتصفر. ها هي وحده الفوق وحده لتحت، ها هي وحده هنا. اش غنقول لكم، شي 4 ولا 5 ديال الوحدات ما شاء الله ما شاء الله. ها هي في المعلقة شفتوها، وحده الفوق وها هي وحده وحدها مدرقه. هذا الورق هذا شفتوها، هذه وهذه فوق منها، هما جوج ما شاء الله. والله الله يرحم لي الوالدين ويخلي لي صحيحته. شوفوا القزبر ما شاء الله. انا غنوريكم القزبر الكبير اللي جابت لي صاحبتي البارح. واحد عليها الحديدة هذه، ها هو تبارك الله ما شاء الله. شفتوا القزبر كي داير قداش تبارك الله، جابت لي صاحبتي منه تبارك الله، ما شهيتكم فيه. خليت واحد البركة بغيت ندير بها الحريره تبارك الله ما شاء الله قداش شنو هو. والهي راه كاين المعدنوس، شفتوا هذا المعدنوس جاية. ها هي تبارك الله ما شاء الله، صاحبتي جابت لي الخيزو تبارك الله ما شاء الله، جا في الجرده عندهم ما شاء الله. والله الا البركة ديال الله سبحانه ولا هو ما شاء الله، الله يخلف عليهم الله يخليهم صحتهم. دابا نوريكم النعناع اللي ديت، غادي نشارك معكم. غادي نجيب حتى النعناع نحطوه هنايا، تقضيت من الجرده وغادي نمشي. والله الا عجبني الخيزو ما شاء الله، الله يبارك والله تبارك الله ما شاء الله. ها هو بالربيع ديالو، غادي نشوف انا الربيع الا كان الربيع ما شارفش غادي نطيب الربيع ونشارك معكم اللي غادي نطيبه، الا كان شارف غادي نلوحو.